عندنا التحدي ديال 100 درهم، 100 درهم مغربية بجوج بينا. واش 100 درهم مغربية غتكفينا في النهار؟ وشحال يمكن نشيطوا منها؟ قائمة الاسعار. واش كاين شي فطور جوج د الناس في المغرب ب 10 دراهم؟ يعني من ديك 260 شحال باقي لنا؟ الشاورما. شاورما عادية كتمن 12 دراهم. 12 دراهم. المغرب كتمن 25 دراهم. صوروا معايا شحال الثمن ديال الشاي. هذا الكاس ديال الاتاي، كاس ديال الشاي. السلام عليكم وتحية طيبة للجميع. اليوم عندنا واحد التحدي هنعملوه في تركيا، اللي هو هنشوفوا شحال يكفينا د النقود في النهار في تركيا. عندنا التحدي ديال 100 درهم، 100 درهم مغربية بجوج بينا، انا والسي عمر هنعملوا هذا التحدي. واش 100 درهم مغربية غتكفينا في النهار؟ وشحال يمكن نشيطوا منها؟ التحدي هو اننا خصنا نشيطوا منها اكثر حاجة. 100 درهم مغربية كتسوى 260 ليرة. كنعرفوا ان الليرة انخفض السعر ديالها في الاونة الاخيرة، زادت طاحت. ف 100 درهم مغربية كتعطينا 260. المهم في البداية، في الصباح مشينا شرينا واحد كرواسا ولا واحد petit pain من تركيا. هاد petit pain هادي شرينا جوج بما يقارب 3 دراهم، كتعمل 7 ديال الليرات، قولوا 3 دراهم مغربي، يعني جوج 6 دراهم. كذلك جبنا الشاي اتاي. دابا حنا جالسين في مقهى شعبي عادي في تركيا. صوروا معايا شحال الثمن ديال الشاي. هذا الكاس ديال الاتاي، كاس ديال الشاي، الثمن ديالو شحال اخي عمر؟ 5 ليرات، 2 دراهم. 5 ليرات اللي هي 2 دراهم. المهم حدود الساعة في الصباح عندنا هذه 3 دراهم وعندنا كاس ديال الشاي بجوج دراهم، اللي هي المجموع ديالها 5 دراهم الواحد، يعني بجوج بينا 10 دراهم، بقات لنا 90 درهم. غتشوفوا معنا شنو غنتغداو، شنو غنتعشاو، واش غنشيطوا منا شي حاجة. حنا كنعملوا دابا الاسعار الاقتصادية في تركيا باش تعملوا واحد المقارنة ما بين الاسعار في المغرب والاسعار في تركيا. المهم انتم عارفين شحال وصلنا دابا؟ برافو، 10 دراهم، يعني من ديك 260 شحال باقي لنا؟ بقات لنا 240. 240 ليرة، باقي الخير والبركة. يا السؤال اللي بغيت نطرحه: واش كاين شي فطور جوج د الناس في المغرب ب 10 دراهم في منطقة من المناطق؟ يمكن كاينين شي مناطق حنا ما كنعرفوهمش، لكن حنا دابا في واحد الحي في منطقة ديال الفاتح، ياك اخي عمر؟ هذا الحي هذا ماشي من الاحياء الهامشيه ولا الاحياء الشعبية نهائيا، حي متوسط، حي متوسط، وكاين فيه مقاهي كيف ما كنقولوا كاس داتاي بجوج دراهم وتقدر تفطر بها ب5 دراهم. واش كاين هذا الشيء في المغرب؟ من بلديه هذه؟ بلديه الفاتح. هذا مطعم ومقهى بلديه الفاتح. هذه بلديه الفاتح. فيها شوية الالعاب بحال الشكل ديك. ألعاب الاطفال، بلاصة فين كيرتاحوا الناس، مغطيه، ممتازة جدا، مأكولات المشروبات بثمن مناسب. حنا الان في واحد المطعم ديال البلدية، كاين بزاف منهم، كاين عدد كبير ديال المطاعم ديال البلدية، هما تابعين للبلديه، التراب ديال البلدية، والعاملين في هذه المطاعم هما موظفين في البلدية وكيعملوا اسعار مخفضة مقارنة مع غيرهم. بحال مثلا هذا فيه فضاء ديال الالعاب وكيقدم خدمات ديال الاكل وديال الشرب، كذلك الجلوس. اذا عييتي، كنتي ماشي وعيتي وبغيتي تجلس، فما تطلب حتى شي حاجة. كاين مشروبات هنايا يا هما الاسعار. قائمة الأسعار يا شحال عاملين دابا؟ شيبس تقريبا شحال تما؟ 17 دراهم شيبس كبيره. عندك همبرجر، همبرجر ماشي همبرجر، همبرجر بالكفته والخس ديالو بالبطاطا ديالو، تقريبا شحال تما؟ 30 درهم هيدا. Hamburger ettir yalnız, güzel hindi filan, tavuk değil. Evet, onu söylüyor. Hamburgerimiz çok Evet. güzel yani, onu söyleyeyim. ممتازة قال لك يا. التوست اللي هي سجق مع الجبن، فهمتيني؟ نص خبزه هيدا وكيعمل لها plancha، karışık توست اللي كتزيد لها شوية ديال الجبن، زايدة الجبن، فهمتيني؟ مع ديك النقانق اللي شفناهم. Kavurma توست هذه ديال اللحم، اللحم فتيتاس ديال اللحم، فهمتيني؟ مع الجبن. هذه kavurma kaşarlı، لا، kavurma عادي ديال اللحم، kavurma kaşarlı هي مع الجبن. اللحم والجبن. هي فتيتات ديال اللحم. جوج دائما بحال الرغايف ديالنا محشيين معمرين، رغايف معمرين 35 درهم رغايف. بيتزا باقي ما عمشي ما هذه في. ديالنا. Pizza ما في. اها Antep katmeri هي القطمير، كاينه حتى في العراق بحال البقلاوه، بحال داكشي ديال الحلويات. هذيك تقريبا 25 درهم. هذه السفلى ما عرفتهاش الصراحه. موكا العصير ولا ما كتعرفوه، الموكا العصير لا. موكا. تقريبا تما 18 درهم. القهوة تركيه بالحلوه ديالها، واحد ماشي زعما قهوة عاديه، فهمتي، كتجيب الحلوة وشي لعيبات Ama معاها. لسه فيها شاي. تقريبا كنظن تما 13 درهم، 13، 13 ونص. قهوة عربية تقريبا حتى هي 13 درهم، بالعكس اخرى كنظن 10 درهم، 10 ونص. قهوة تركيه، قهوة عربية تقريبا شي 13 درهم. kutu مشروبات، هي المشروبات، المسائل الغازيه، ماشي مشروبات غازيه. وهادو رخاصين. هادو اتاي 7 الليرات، 3 دراهم. الماء 2 دراهم. اتاي بكرتون كبير، يعني كيجي زايد على هذاك، زايد شويه، هذاك تقريبا 4. 4 دراهم. القهوة راه هي تقريبا عليكم أهلا السلام مرحبا. ورحمة الله، تقريبا 3 دراهم ونص. شنو اخر؟ bitki çay. Bitki çay هو الشيء المنعنع، فيها بعض الانواع ديال شنو كيتسمى ديال معشب، اتاي معشب بحال اللي عندنا، راه هو تماك 6 دراهم، 6 دراهم، 5 دراهم اتاي معشب. Meyve çaylar هو ديك اتاي ديال انواع ديال الاعشاب. فهمتيني، كاين ديال العشبه ديال الفريسه، عندهم مذاق الفريسه، العشبه كذا، العشبه كذا. اجي قول لي. حنا عندنا هذا شحال كيعمل هذا؟ هادو هذا. هادو شوف لك، هادو كاتبين لك. هادو مزاونين كيبانوا. وشرينا الماء اللي هو شحال يا عمر؟ 2 دراهم. 2 دراهم ديالنا مغربيه، 5 الليرات قرعه ديال الماء، تقريبا 2 دراهم مغربيه، يعني 10 ديال الليره، جوج ديال القراعي ديال الماء. شحال باقي لنا الفلوس دابا؟ مشات 10 ديال الليره، شحال بقاو لنا الفلوس؟ 230، خسرنا تقريبا 30 ليرة ما بين الفطور جلسنا، فهمتي، خسرنا 30 ليره، بقات 230 درهم. بمعنى 85 درهم يا بمعنى خرجنا 30 ليرة هي. يعني دابا صلى صرفنا 13 درهم. 13 درهم، باقي لنا شحال؟ باقي لنا 87 درهم حد الساعه. هذا تركي هذا. نص. طومبينغ هو هذا 17 ليرة يا. هذيك الثانيه. الثانية هي اللي شفناها ب 17 لين، هنايا 20. عامل لها 20، وهذيك راه هي. dürüm هو اللي كيف بحال اللي كاين المغرب، شاورما طويله. الشاورما الطويلة 20، يعني 9 دراهم. Bomba dürüm زايدة بالجبن. فين bomba dürüm يه؟ بحال نقول لك شاورما مطولة بالجبن. شحال كتعمل؟ 30؟ 40. فين يا ربي؟ dürüm ها هي انت. اه bomba dürüm انا ما عملنيش التصويره ديالها. شاورما عادية 30. شاورما مضوبله جداد. دابا حنا نعملوا مقارنة الاسعار. ديك طومبيك 17 شحال كتجينا؟ 17 تقريبا 7 دراهم. 7 دراهم، 650. 6 دراهم. 6 دراهم، 6 دراهم. هذيك طومبيك 6 دراهم. 6 دراهم. هذا ال dürüm. هذا dürüm هذا شنو فيه؟ Dürüm هو الشاورما. شاورما عادية. كتعمل 12 دراهم. 12 دراهم. المغرب كتعمل 25 درهم. اي. هايداك هذه 30، dürüm 30. 30 هو هذاك. هو النيت. هو هذاك. هذه. يا كما هي بكميره، ماشي الشاورما بكميره. بكميره. 20، يعني 9 دراهم. 9، 8 دراهم. واخرى الطومبيكي اللي شفنا. 6 دراهم. رخا لله. ها. رخا لله. دابا شرينا جوج ديال ايسي، هادو ماشي ديال الكاز، هادو ما فيهمش الكاز، عصير ماشي ديال الكاز. الثمن ديالهم 8 الليرة الواحد، يعني في حدود واحد 3 دراهم و50 فرنك الواحد، جوج بيهم ب 7 دراهم. دابا الساعة ديال الغداء، جبنا واحد جوج ديال الساندويشات مسميين طومبيك، هما كيف ما نوريكم خبيزات، الثمن ديال كل وحده منهم 17 ليره. هذه هي الخبزة ديال طومبيك، كيجي فيها الشلاضه، فيها الجداد، وكتجي بهذا الشكل هذا، خبيزه صغيرة فيها الشلاضه، فيها الجداد. الثمن ديالها في حدود ما بين 6 دراهم و50. كيجي معها هذا المشروب يسمى ايران، حتى هو كيجي مع هاد الخبزة هذه. دابا تغدينا الحمد لله، الشكر لله. هذا الغدا ديال الدراوش، يعني. شرينا كيف ما شفتوا جوج ساندويشات، ديك الخبيزات مدورين. الثمن كامل كان 50 ليره، 50 ليرة كنتحدثوا في واحد 22 درهم بجوج بينا، 22 درهم. باقي لنا 180 ليرة دابا. عندك راسك؟ شنو عندك راسك؟ فراشه. واعرة شي واحد الزائره جات عندي يا مسكينه. يا. دابا غنمشيو عند واحد السوري هنايا عنده فطائر. فطائر ولا بيتزات ياك؟ بيتزات. بحال بيتزات ناكلو عندهم مور الغدا، نزيدوهم بحال كاسكروت بحال كذا. الله يحفظ السلام. عندك ناكلو هاد الماعيد، انا الماكلة على قدها وخا ناكل بزاف غتفنضر الماعيد. الله يحفظ وصافي. كم هادو؟ 15 ليرة صح؟ فين الحمراء هذيك اللي اه. هاك غادي الجداد. هذه بكم؟ 15، نديو هذه. هذه الجداد. 7 درهم. هي وحده 15، وحده 7. اعطينا واحدة دجاج وواحدة حار حار بس. شكرا جزيلا. سخون طيب. كيفاش المذاق ديالك؟ الكفتة، فلفل، مطيشة، فهمتيني، فلفل، مطيشة وبصل والربيع. التقييم ديالك المذاق ديالك؟ لذيذة. شوفوا هادي بيتزا الدجاج، بحال بيتزا ديال الدجاج. هادي ب 15 ليره، وهاد اللحم مفروم يعني كفته، هاد الخبزة الكفتة ب 10 ليره. يعني هادي 15 ليرة واحد 6 دراهم و50 او 6 دراهم، وهادي ديال اللحم مفروم يعني واحد 4 دراهم ولا 4 دراهم و50. بعد ما شرينا البيتزا واللحم المفروم في شطائر الفوز باللحم المفروم، الان يعني 25 ليره، يعني حدود 10 دراهم مغربيه، وباقي عندنا تقريبا 155 ليرة. 155 ليرة اللي هي الان في وجبة ديال العشاء. وجبة ديال العشاء عملنا الشاورما. الشاورما كاينه صغيرة كانت ب 40 ليرة البارح، اليوم رجعت ب 45 ليرة بحكم التضخم ديال الاسعار في تركيا. كل نهار كاينه زياده في الاسعار. المهم اليوم كاينه 45 شاورما عاديه. تحت هذه كطير. لا لا، فتحه فتحه. هذه الشاورما ديال 55 ليره. هذه هي الشاورما ديال 55 ليره، كيف ما كتشوفوها تبارك الله مزعطه. ها هي كيف ما كتشوفوا 17 درهم. يا سلام، برع مع راسها ياك اخي عوض، الصحة والراحه. يعطيك الصحة. كيجيو معها الفلافل ديالها. حاضر. كولا كولا، عطينا كيفاش كتجي. شوفوا. كيفاش عامل؟ voilà، او الصحة والراحه، وسمحوا لنا على هذا الفيديو، حنا بغينا نقارنوا الاسعار. كيف ما شفتوا قمنا بالتحدي ديال 100 درهم. 100 درهم جوزتنا نهار بجوج بينا، صرفنا تقريبا 41 درهم او 42 درهم، بمعنى صرفنا 83 درهم وبقاتنا 17 درهم، بمعنى بقاتنا 45 ليرة كتساوي تقريبا 17 درهم. هادشي بجوج بينا، تحدي غاز وشيطنا 45 ليرة يمكن نعملوا بها حاجات اخرين. وللعلم الاسعار اللي شرينا كاين اللي قل منهم تما في تركيا، كاين اشياء اللي الثمن ديالها قل، فهذا كيعني ان كاين الرخاء في تركيا. كاين مناطق فيها الغلا وكاين وجبات غاليه، ولكن كاين الرخاء. كيف ما تكلمنا في الاول الفيديو، كاين الاماكن ديال البلدية اللي كتخلي المنافسة تكون مزيانه. وجانب اخر ان في تركيا الحد الادنى من الاجور زايد على المغرب، وما كيتخلصوا تقريبا 4400 دولار، بمعنى واحد 4500 درهم، هذا الحد الادنى من الاجور. حنا في المغرب انتم عارفين السميك 2800 درهم، فالمقارنه ديال المعيشة والاكل في الاماكن الشعبية طبعا كنظن ان تركيا افضل، وانتم شفتوا بعينكم. في الختام كنشكركم على المتابعة ديالكم، كنحييكم، مرحبا بكل ارائكم وتفاعلاتكم. ان عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك معنا في القناه، والى فيديو اخر نحييكم، السلام عليكم.